صلحون. السلام عليكم، رمضان مبارك، كل عام وانتم بخير. كلنا نعرف مجتمع اليمن، شعب محافظ له عادات وتقاليد وأعراف، وحاول صناع الدراما انهم يسقطوا صفات المجتمع بأعمالهم، فناقشوا الكثير من القضايا، منها اللي سبب أثر ومنها اللي أثار الجدل، وسببت حرب في السوشيال ميديا، لحد ما جاءت القضية اللي لا يتفق عليها اثنين، الرومانسية. قصص الحب ذكرت بالدراما اليمنية من زمان، بس زمان ما كانش في سوشيال ميديا، اللي يعرض أول يوم ينتهي ثاني يوم والأمور طيبة، إلى أن جاء هذا المشهد. نشوان أبيش يزوجني. زوجك؟ والمشاهدين هنا انقسموا ما بين مؤيد ومعارض. صناع الدراما يا فرحتهم ترند، يعني مشاهدات يعني فلوس، حقهم الصدق. طيب والمشاهد؟ هذا مش يفسدوا الأسرة اليمنية. خلينا نخرج من الواقع قليل. استحيت بداله. استغفر الله يا أخي، مشكلة إني ما تعرفش تمثل. اليمنيين مش رومانسية الصدق. هاتي الأخيرة هذه من زمان ربوا الأولين واللي قبلنا لحد ما وصلوا لعندنا إنه مش صح تكون رومانسي. خليك رجال. طيب ومشاعر البنات؟ عشان كذا جاءت الدراما ونفهت عليهم قليل. بس هل الدراما ناقشت مواضيع الرومانسية بطريقة صحيحة بما لا يهدم الأسرة اليمنية؟ نتكلم بشفافية؟ ما حيزعل. في قصص كان هدفها نبيل، وصلت رسائل مهمة، ناقشت قضايا للمجتمع، وأعطت للمرأة كرامته، واستخدمت الرومانسية كقالب بدون ما تخلي المرأة سلعة. من رأيي أنجحها بسد الغريب. واحد يحب وحيدة من قرية ثانية ولكن الأعراف والتقاليد تمنعه، فكمشاهدين ننتظر الصراع ينتهي بين قريتين عشان يتم الموضوع. بس عارفين إيش أكثر شيء يستفز اليمنيين؟ سواء ناقشت قضية حب بطريقة هادفة أو قصدك تثير الجدل، أهم حاجة لا تنشر ثقافة الاعتراف. ايناس انا بنحبش. وأنا كمان أحبك. انا برا احبك. انا احبك. انا احبك. انا احبك. انا بنحبش يا شروق. نحاول نبطل مثالية شوية، خلونا نستغل طاقة الشباب عشان نناقش قضايا مجتمعية. تشتوا رومانسية؟ خلاص علموهم إنه الحب يجي من الباب. يا عتيق حاول تفهمني، وإذا تحبني بجد تعال من الباب. لا مش هنا، مش بالحول. الحاجة هذه يشتي له واحد كبير. هذا يا بنت النور لو يشتي زواجه شي يجي من الباب. لا نتعذرش، الرومانسية دخلت البيوت خلاص، سواء في الدراما الأجنبي أو التركي أو حتى العربي. مع ذلك الناس يخافوا أن تكون من بيئتهم وتكون هي القشة اللي قسمت ظهر البعير، ويستمر الجدل. هل الرومانسية خطر؟ أشوفكم على خير.